السلام عليكم يا جماعه، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وقبل ما نبدا الفيديو ندعي لاخواتنا ان ربنا يصبرهم ويرحم شهدائهم ويداوي جرحاهم، انه ولي ذلك والقادر عليه. ما انا لما اقول لك ان الاهلي جمهوريه ودوله جوه دوله لازم تصدق. يا جماعه بالله عليكم في كده؟ يعني دي لقطات من حفل تاسيس اعظم مشروع بالنسبه للنادي الاهلي. يعني ده حفل التاسيس، انت متخيل ان ده حفل التاسيس؟ لسه متخيل معايا حفل الافتتاح هيكون عامل ازاي؟ يعني حاجه في منتهى الجمال والروعه. مش بقول لك يا صديقي ان الاهلي هو دايما اللي بيسعد الجماهير وبيسعد مصر كلها، وكمان الاهلي بعيد كل البعد عن اي حد بيقارن نفسه بيه. المشروع ده مش هيكون استاد بس، ولكن هيكون فيه فندق وجامعه كمان. اذا تم هذا الصرح الكبير هيكون للاهلي دور اساسي لو استضافت مصر اي حدث رياضي مهم. هاخدك ونروح للشخص الجميل اللي انا دايما بقول عليه متواضع جدا، وهو محمد مجدي قفشه، اللي ظلم نفسه من وجهة نظري بظهوره في الاعلام المصري. الاول نسمع ابراهيم فايق بيقول ايه عن قفشه. من بعد حلقة قفشة ولحد اللحظة اللي احنا فيها دي دلوقتي، والكلام كتير، آراء مختلفة، وحقيقة الأمر إنه أنا شايف إن هناك تحامل كبير جدا على قفشة. أنا هبقى أقول لك الانطباع اللي عندي بكل صدق وبكل أمانة. يعني في لاعب عنده مجموعة من المشاعر المختلطة، ركز معايا كده، بكلم جمهور الأهلي. عنده مجموعة من المشاعر المختلطة، بيعشق جمهور الاهلي والنادي الاهلي، عايز يقول لهم انا مش بس جبت الجون بتاع القضيه ممكن وكده وبقيت تاريخ، انا لسه في الملعب. فعايز يعبر عن اللي جواه، مش شرط يكون عبر عنه باحسن حاجه، بس هو جواه مشاعر مختلطه، حاسس انه مضغوط، مش واخد حقه قوي، ممكن يحصل استفاده منه اكتر من كده. عنده حاله ارتباك. النوعيه دي من اللعيبه بتبقى محتاجه المسانده مش الذبح. اللعيبه دي بتبقى محتاجه ان حد يبقى فاهم كويس ان هي عملت تاريخ فيطبطب عليها، فلو غلطان وهناك قدر ما من الخطأ يبقى في نوع من انواع التفاهم والتفهم للحاله النفسيه اللي ظهرت. في حاله انا مستغرب هي ازاي الناس ما شافتش ان هو عنده ارتباك واضح في مشاعره تجاه، انا يا جماعه دي فتحه الخير عليا بس انا بلعب، والله انا بلعب، انا ماشي كويس، انا شغال كويس على فكره، ركزوا معايا كده، انا كنت استحق ابقى هنا، ابقى استحق هنا، لطش واحده هنا ولطش واحده هنا، بس ده مش تلطيش واحد قاصد. كلنا سمعنا وانا ما بجيبش حاجه من عندي، قفشه مع ابراهيم فايق لو لاحظت وهو بيتكلم مش محضر لاي كلام ولا اي حاجه بيرتب كلامه فيها علشان يتكلم عليها، انما علشان هو شخص تلقائي ورط نفسه من غير ما ياخد باله بكلام قاله عن حسن نية. على فكرة مش بس كلامه مع ابراهيم فايق اللي كان سبب في ان النادي يصور عليه، بص الفيديو ده كمان. والفيديو ده احد الاسباب برضو اللي خلى قفشه يتهاجم، مش من الجمهور، بالعكس الجمهور تعاطف معاه جدا وحبه اكتر علشان هو شخص متواضع، انما الخواجه طبعا عايزه ببرستيج خاص. ليه؟ لانه بيلعب في النادي الاهلي. النهارده كمان خالد بيبو قال ان قفشه توقع عليه عقوبه 500,000 جنيه مع استبعاده من التدريبات الخاصه بالفريق. يا جماعه اقسم بالله الراجل ما شتم حد ولا سب حد، يعني مش عارف هو في ايه وسبب الهجوم على محمد مجدي قفشه. قفشه كل ذنب انه طيب زياده عن اللزوم، ودي وجهه نظري وانا بقول لكم من دلوقتي قفشه يتحط عليه الفتره اللي جايه من كولر. كل ده بسبب حاجه انا مش شايفها كبيره قوي عملها قفشه. يا جماعه والله العظيم قفشه ده بيحب الاهلي جدا ومستعد يعمل اي حاجه علشان النادي الاهلي، والراجل من خلال تصريحاته مع ابراهيم فايق عاوز يلعب، وان تاريخه مش هو الهدف القضيه ممكن، بس يعني هو عاوز يقدم اكتر واكتر من كده. وطبعا محمد مجدي قفشه تاريخ مع الاهلي كبير ولسه هيقدم، بس انا هفضل اقولها ان قفشه محترم ومش بيتصنع، هو طيب وتلقائي وابن بلد، وللاسف احنا مش عاوزين كده، عاوزين حد يطلع يطبل علشان يبقى على الحجر زي ما بيقولوا. ده احنا حتى ادينا فرصه لعمرو الجرجيري يصطاد في المايه العكره يا جماعه، يعني والله بجد. بص كاتب ايه عمرو الدرديري القفشه، والله حاجه غريبه جدا، يعني حاجه في قمه الغرابه. تعالى الزمالك يا قفشه وهننسالك
القضيه ممكن زي ما جمهور النادي الاهلي والنادي الاهلي نسي اللي قاله امام عاشور. يعني بالذمه في كده والله الناس دي ما بتتكسف وبيجحين جدا بجد، حاجه في قمه الحقد والغباء. مش فاهم. اتكلمنا عن تصريحات قفشه. على النقيض بقى اتفرج على عبد الله السعيد والوعي اللي بيتكلم بيه، ولو ركزت وهو بيتكلم بيفكر شويه قبل ما ينطق الكلام وقبل ما يقول اي كلمه. لاعب كده يعني لاعب كده عنده يعني خبث كروي داخل الملعب وجوه الملعب حتى في تصريحاته. مش معناه ان عبد الله السعيد خبيث يعني بالمعنى، لكن بالمعنى الاحرى فاطن وناصح وبيعرف يتعامل كويس مع الاعلام. وكان في سؤال امبارح ركز معاه لما ابراهيم فايق ساله ايه افضل فتره قضيتها في حياتك قبل انضمامك للزمالك، رد بعد سكوت للحظات انها فتره النادي الاهلي علشان البطولات. يعني انت متخيل رده كان ازاي؟ وخلي بالك عبد الله السعيد متاكد انه لو جاوب غير كده الدنيا هتقوم عليه من النادي الاهلي. يعني كان ممكن يقول انها كانت فتره بيراميدز، يعني رغم اني ما خدتش بطولات الا انها كانت الافضل، يعني علشان كنت مرتاح نفسيا مثلا. يعني انا من عشاق عبد الله السعيد وبحبه جدا، بس في حاجه مهمه ورساله حابب اوصلها لكل اللي عمال ينفي قفشه علشان سالك وقلبه ابيض. لو اتفرجتوا على تصريحات عبد الله السعيد هتحس في بعض الاحيان انه بينافق علشان يكسب تعاطف الجمهورين الاهلي والزمالك. تصريحات حد جاي عارف هو بيقول ايه. عبد الله السعيد رغم كم البطولات اللي خدها مع الاهلي بيقول لك لو عاد بيا الزمن هختار نادي الزمالك واوقع لنادي الزمالك. يعني ما تقنعنيش يا عبد الله يا سعيد بالكلام اللي انت بتقوله ده، يعني ما تقنعنيش بيه. احنا مش عبط قوي كده. يعني يا كابتن عبد الله انت تصريحاتك عجبت جماهير الزمالك وانت كسبتهم بيها وانت بالنسبه لهم اسطوره، وانت لسه ما عملتش غير اسيست في 7 أو 8 مباريات. يعني جمهور الزمالك انت اسطورتهم دلوقتي طبعا بعد شيكابالا، ولكن ده مش جديد ان الاسطوره يكون صفر ارقام بالنسبه لهم. بس انت عرفت تروح الزمالك في وقت كويس جدا وكان لازم ده يحصل وتنهي مسيرتك في الزمالك وانت مخلص كوره ومشطب كوره بالمعنى الصحيح. وصدقني انا من اكتر الناس اللي اتمتعت بكورتك في الملعب سواء في اي فريق، بيراميدز او الاهلي. بس بالله عليكم يا جماهير الاهلي بلاش نحطم قفشه ونضيعه علشان تصريح ما كانش مقصود بيه حاجه واتقال بحسن نيه. وتخيل كده معايا ان ممكن قفشه علشان طيبته الزايده دي ممكن يبطل كوره، بس ان شاء الله مش هيحصل وربنا معاه. وما تنساش تدعي لاخواتنا ان ربنا يصبرهم ويرحم شهدائهم ويشفي جرحاهم انه ولي ذلك والقادر عليه، اللهم امين. واتمنى تعمل لايك يا صديقي وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس علشان استمر، والسلام عليكم.